حق من أرسلته به وبحق كل مؤمن مدحتان الرحيم. اللهم إنك قلت في كتابك المنزل شهر رمضان. سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد وأجرنا من النار يا مجيد. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान मंजूर अस्तूरी DBC टाइम के साथ मैं इस वक्त मौजूद हूँ वादी दिवसाई बेस कैम्प चिरम शेरकुली में, जहाँ पर 19 रमज़ान मुबारक की शब कदर की अमाल जारी हैं। नाजरीन, हम कोशिश करेंगे अमाल की पूरी कवरेज हम आप नाजरीन तक पहुँचा सके आए इस वक्त। سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا شاهد تعاليت يا شهيد وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حنان تعاليت يا منان وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا محيي تعاليت يا مميت وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا شفيق تعاليت يا رفيق وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا أنيس تعاليت يا مونس وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا خفي تعاليت يا مليء وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا معبود تعاليت يا موجود وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مذكور تعاليت يا مشكور وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا جواد تعاليت يا معز وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا صادق تعاليت يا خالق وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا سميع تعاليت يا سريع وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رفيع تعاليت يا بديع وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا فعال تعاليت يا متعال وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قاضي تعاليت يا رازي أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قاهر تعاليت يا طاهر وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عالم تعاليت يا حاكم وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا دائم تعاليت يا قائم وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عاصم تعاليت يا قاسم وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا غني تعاليت يا مغني أجرنا من النار يا مجير.
سبحانك يا وفي تعاليت يا قوي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا كافي تعاليت يا شافي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مقدم تعاليت يا مؤخر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا أول تعاليت يا آخر وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رجاء تعاليت يا مرتجى أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ذا المن تعاليت يا ذا الطول أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حي تعاليت يا قيوم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا واحد تعاليت يا أحد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سيد تعاليت يا صمد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قدير تعاليت يا كبير أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا والي تعاليت يا متعالي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا علي تعاليت يا على أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ولي تعاليت يا مولى أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سارع تعاليت يا بارع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حافظ تعاليت يا رافع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مقسط تعاليت يا جامع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معز تعاليت يا مذل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حافظ تعاليت يا حفيظ أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قادر تعاليت يا مقتدر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عليم تعاليت يا حليم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حكم تعاليت يا حكيم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معطي تعاليت يا مانع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا زار تعاليت يا نافع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مجيب تعاليت يا حسيب أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عادل تعاليت يا فاضل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا لطيف تعاليت يا شريف أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ربي تعاليت يا حق أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ماجد تعاليت يا واحد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عفو تعاليت يا منتقم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا واسع تعاليت يا موسع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رؤوف تعاليت يا عطوف أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فرد تعاليت يا وتر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مقيت تعاليت يا محيط أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا وكيل تعاليت يا عدل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مبين تعاليت يا متين أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا بر تعاليت يا ودود أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رشيد تعاليت يا مرشد أجرنا من النار يا مجير
سبحانك يا نور تعاليت يا منور وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا نصير تعاليت يا ناصر وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا صبور تعاليت يا صابر وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معصي تعاليت يا منشي وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سبحان تعاليت يا ديان وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مغيث تعاليت يا غياث وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فاتر تعاليت يا عازر وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ذا العز والجمال تباركت يا ذا الجبروت والجلال سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله الرحمن الرحيم اللهم إنك قلت في كتابك المنزل شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فعزمت حرمة الشهر رمضان بما أنزلت فيه من القرآن وخصصته بليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف الشهر اللهم وهذه أيام شهر رمضان قد انقضت ولياليه قد تصرمت وقد سرت يا إلهي منه إلى ما أنت عالم به مني وأحصى لعدده من الخلق أجمعين فأسألك بما سألك به ملائكتك المقربون وأنبياؤك المرسلون وعبادك الصالحون أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تفك رقمتي من النار برحمتك وأن تتفضل علي بعفوك وكرمك وتتقبل تقربي وتستجيب دعائي وتمن علي بالأمن يوم الخوف من كل حول عددته ليوم القيامة إلهي وأعوذ بوجهك الكريم وبجلالك العظيم أن ينقضي أيام شهر رمضان وليالي ولك قبلي تبعة أو ذنب تؤاخذني به أو خطيئة تريد أن تقتص مني لم تغفر حالي سيدي سيدي سيدي
أسألك يا لا إله إلا أنت إذ لا إله إلا أنت إن كنت رضيت عني في هذا الشهر فازدد عني رزقا وإن لم تكن رضيت عني فمن الآن فارض عني يا أرحم الراحمين. يا الله يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا ملين الحديد لداود عليه السلام يا كاشف الضر والكرب العزام عن أيوب عليه السلام أي مفرج عم يعقوب عليه السلام أي منفس غم يوسف عليه السلام صل على محمد وآل محمد كما أنت أهل أن تصلي عليهم أجمعين وافعل بما أنت أهل ولا تفعل بما أنا أهل. اللهم إني أسألك بكتابك المنزل. कुरान मजीद को अपने सामने खोल के اللهم إني أسألك بكتابك المنزل وفي اسمك الأكبر وأسماؤك الحسنى وما يخاف ويرجى أن تجعلني من أتقائك من النار. अपनी अपनी आजाद खुदावंद मुताल से तलब करें. कुरान मजीद सर पर रखें. اللهم بحق هذا القرآن وبحق من أرسلته به وبحق كل مؤمن مدحته فيه وبحقك عليهم فلا أحد عرف بحقك منك. بك يا الله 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 جل جلاله بمحمد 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 صلى الله عليه وسلم بعلي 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 عليه الصلاة والسلام
بفاطمة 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 سلام الله بالحسن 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 عليه الصلاة والسلام بالحسين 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 عليه الصلاة والسلام